سلام peeps، معكم عبيد مشري. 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 I'm back. Okay, I'm back. These lights look like a microphone. شوف. Somebody please shoot me in the f***ing face. Please. كاع لازم تحبوا الماكلة sinon ما نهضرش معاكم. Voilà. الفيديو هذا ما درتوش باش نهضر مع ال haters. They can go f themselves. راك ça va؟ Holy fucking. J'encourage الناس يتبعوا الحاجة اللي حابين يديروها. This is good. This is good. Yeah. Hello. في السماء. Hello. 3 birds ب 14 رصاصة. ندير bad landscapes. J'ai essayé, mais it's not for me. شعرها المذهبية مولات الناب، شوفي ليا يا هذا شحال وهي بين قصور جري في. ما هم تابعين 100% لوزارة الصحة، ما هم تابعين 100% لوزارة التعليم العالي. ماذا بينا نبركاو بلا des excuses ونسيو نستعملوا الادوات اللي عندنا. تقولوا الدين قالنا، الدين ما قالش، ربي ما قالش، الرسول ما قالش، الرسول الكفار قال لهم لكم دينكم ولي ديني. 100%. العشاء. هذه تولي عشاء. نعطيه les arguments تاعي، نعطيه les arguments تاعو، sinon juste نبلوكي la personne. اشبح مليح وبقى متكي parce que les écouteurs تاع 5000. على بالي بلي نتوما ثاني توحشتوني، ف bon I'm just asking, you know, just making sure. عبيد مشري le vendu. Pour la RAM، لا كان ما عندكش اشري 8 giga de RAM، تعذبك شوية mais تكفيك. Mais لو كان عندك de préférence. سلام peeps، معكم عبيد مشري. توحشت ليك beau visage يا خويا، جدك يا جدك. والشيخ طفلات عليك احتفلات تقول what fuck بلا دبي دبات. شرادار شر يا لطيف. تم الالتهام بنجاح سيداتي سادتي. I'm back. I'm back. الدين تاعنا مد حرية الاعتقاد. يعني كل واحد حر في نفسه مادام ماهوش قاعد يقيس لي في حريتي أنا. I'm fine, thanks for asking. حنايا شعب نقيلو نقولوا باللي رانا عايشين في بلاد وين ما عندناش حرية التعبير، وين واحد فينا ما يقدر يعبر على رايه. في ال début تاع la semaine هادي l'association des jeunes médecins le Souk اللي تبع سكورا انفيتاوني une journée de sensibilisation داروها في l'université 3. تبعوا عبيد وابونيو عنده partout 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 partout. كل ما يكونوا عندك haters بزاف وكل ما يكونوا عندك ناس négatives بزاف في les commentaires تاعك، اعرف بلي راك قاعد دير حاجة صحيحه. صاي يتهلاو فيه.